ما نرصده لكم الآن مداهمة روتينية للفرقة المتنقلة للشرطة القضائية، عامل الحنكة والتجربة يصنعان الفارق في مثل هذه المداهمات. أوب يلا. تحوس على كويس. باش نعلموك quatre suspects نحولوهم مقر اثنين pour examen situation approfondie، وعندنا شخص مشتبه.